Alors, nous avons maintenant 4 jours pour préparer, pour travailler et pour donner tout aussi physiquement. C'est double passe ici. Une. Voilà. Une, deux. Ok, ça va vite. Bravo Adil, bien joué. Change. Et bouge Bagdad, oui. On est à la fin. Là. Oui. Bon, الحاجة الأولى الحمد لله على الاستدعاء الأول تاعي. إن شاء الله نمد كاع اللي واش عندي إن شاء الله، باش إن شاء الله نروح بعيد إن شاء الله. وكما راكم تشوفوا الأجواء أي مليحة، رانا préparés، إن شاء الله نكونوا قد المسؤولية إن شاء الله، نفرحوا كاع الشعب الجزائري إن شاء الله. الحمد لله، الحصة الأولى جازت bien. رانا واعيين بالمسؤولية اللي راهي تنتظرنا في هذه الدورة. إن شاء الله نكونوا واجدين ونحضروا بكل جدية إن شاء الله باش ندخلوا هذه البطولة بقوة ونفرح الشعب الجزائري إن شاء الله. C'est pas mal, hein. 7, 10. Voilà, non. Ça vient, ça vient, ça vient. Vas-y.